معايا في ال live في الكيس، واش يقول اخوتي؟ يقول لك يا سيدي في كازا وفي الرباط وفي المغرب عموما مازال الكرويله هذه ولا شو اسمها تاع حمار مازال تدور في الشوارع. يقول لك يا سيدي مازال متاخرين الناس هذو. اليوم سيدي راح نوريك يا بابا يا عمي، راح نوريك السيارات اللي يركبوها مغاربة. شوف النوع السيارات اللي يركبوها، كانك في دبي، كانهم خليجيين، كانهم في بلادهم بترول والغاز. شوف نوع السيارات اللي راهم يركبوا يا بابا. اللي عنده اللي قلبه خويا هشيش ما يصلح لكش فيديو هذا. هذا هو، خليكم ولا تنساو ال partage ولا تنساو like والاشتراك في القناة، ربي يحفظكم. شوفوا مغاربة خوتي واش يركبوا، شوفوا الله يبارك. اوب اوب اوب. شوف اخوتي، شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف مغاربة، باب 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 باب. والله ما كان الحديد كيما هذا في الجزائر خوتي. باب باب. الذهب يا بابا، شوف وكي السيارة. با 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 با. ما شاء الله، شوف شوف دبي دبي خوتي دبي. با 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 با. واش يركبوا مغاربة خوتي. با با.